ثلاثة المنطقة بازعه من عندهم، شقندحيه فد شي، ثلاثة بمنطقه. شايب قال انا بدي اخطب امهم. شايب خير ومساء. ايه، شايب خير مثال. فراح يخطب الحجيه، مين يخطبها من الولد؟ هم فد شيء، شايف اللي يسمونه بايع ومخلص. عيال ثلاثتهم سيس. عيال سيس. طب على اساس محرج الشايب، اول ما حاكى واحد منهم قال له عود انا جايكم وهاي. قال له امر حجي. قال له بدي اخطب امك. قال له يعني ويجيني اب من جديد؟ هذا تفاجئ الشايب، قال له ايبو يا اب. قالوا حنان الاب يرجع لي؟ قال له ايه. قال استريح. صاح اخوي الوسطاني، قال له شوف الباي، شوف الحجي شو جاء. هذا قال له تفضل حجي. قال له والله مو قلت لاخوك على اساس انا.